بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا أخواتي، كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا بصحة جيدة. اليوم في هذا الفيديو راح نتكلم لكم على وصفة يعني مجربة وفعالة ونافعة للقضاء على السعال الحاد عند الأطفال خصوصا، ويمكن أيضا يعني استعمالها أو شربها الكبار. إذا في هذه الوصفة نحتاج إلى المقادير: نصف حبة موزة، وملعقة ونصف من الكاكاو، ها هو كما تلاحظون، وكأس من الحليب الساخن ليس البارد، ساخن. إذا هذه المقادير أنا سأضعها في الميكسر، ها هو. واللي ما عندهاش في الميكسر تقدر يعني تستعمل لافورشيت وتخلط زعما. إذا نبدأ على بركة الله. نقشر الموزة، نقطعها في النصف كما قلت لكم، يعني هكذا نقطع ونستعمل هذه النصف. إذا راح نخلط ونعاود نولي لكم. بعد ما خلطت المقادير تحصلت على هذا. ملاحظة: ديروا ملعقة ونصف من الكاكاو، ملعقة صغيرة. إذا بعدها ضيفوا سكر أو العسل الطبيعي. وأتمنى أن أكون قد أفدتكم يعني بوصفة يعني مفيدة وفعالة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.